عليكم. اهلين سياح، يا ميت اهلا وسهلا. شو شايفك رجعت تبيع الحليب؟ اي والله رجعت لمصلحتي. مو على اساس بدك تشتري دكان وتغير الكار؟ غيرت رايي يا عمي. ايه على بركة الله. قل لي يا بيه، امتى بدي افرح فيك؟ امتى بدي جوزك؟ الا لخالتك بصافي تدور لك على عروس؟ لا لا عمي، انا غيرت رايي واجلت قصة الجواز. ليش لك يا ابني؟ في احلى من السترة؟ لا والله ما في. خلص بس رتب هالكم شغله اللي براسي، رح اجي لعندك واقول لك تقول لخالتي ام صافي تخطب لي. ايه الله يقدم لك يلي فيه الخير. لا تنسى تروح لعند خالتك ام صافي تعطيها الحليبات، بس ترجع حاسبك فيهم. ولو يا عمي ابو صافي، نحن ما في بيناتنا حساب باذن الله. رح اعمل برمي على الحارة وارجع اودي لك الحليبات. بارك الله فيك. يلا السلام عليكم. السلامة. لما علينا عبيدك يا رب عليك. لك مو على اساس صاحبنا ترك رفقة الحمير، بده يفتح دكان عنا بالحارة ويشتغل؟ مو طالع بيده، شنو ما بيقدر يتخلى عن اصله. معك حق عدلي، الاصل غلاب. على قولة الميمة الله يرحمها، الله بيخلق اخين وما بيخلق طبعين. خليكن لبعض. لمين هذا الحكي انت وياه ولا؟ لا بس كنت عم بحكي الحمار. قصده يعني لرفيقك، لحبيب قلبك. والله يا عدلي رفقة هذا الحمار احسن من رفقة كتير بني ادمين. على قليلة هذا بيفهم على صاحبه، بيسمع الكلمة، مو مثل بعض جماعة مثل الحيطان لا بيفهموا ولا بيحسوا. حايا حمار. سلام يا حيط. عليك. سمعتوا شو تبوجق وحكى لك حامد؟ اه ايه سمعته عدلي سمعته، بس لا ترد عليه هلا، بس اوعك تنسى له اياها بالمرة. بتعرف شو؟ كان جاي على بالي قوم استناوله سكين، انكت له كرشته نكت، حمله اياها بايديه. مو جاي بالي تضحك عدلي، مو جاي بالي تضحك، شفناك فوق وشفناك تحت، لك هذا صياح ماله سهل، ومثل ما لك مفكر. شو يعني حامد؟ شو يعني؟ لك حقه قرش ما بفوش. لا سيدي، صياح عظمه قاسي ولحمه مر، هو الوحيد اللي قدر يعلم على ابو صخر. ما حبيته يا حامد، ما حبيت شوفته بالحاره بنوم، لك ما نزل لي على معده يا رجل. عندي لك عدلي عندي، وحياة هدول لطالع لك يا من الحارة راكب على حمارته بالمقلوب، بس صياح ما بيجي بالخناق، بدك تدوزل له قصة وباب زق ما يقوم منه بالمرة. اي والله يا حامد، بوس ايدك، دبر له شي دوباره، خليه يطلع من الحارة راسه مكسور، بوس ايدك.